عالسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برتنا اليوم سردينة مقلية. نبداو على بركة الله، نشوفوا اش باش نستحقوا. خديت كيلو سردينة، غسلته وحضرته. باش نستحقوا للتفويح اشترى مغرفة صغيرة ثوم مرحي، مغرفة صغيرة هريسة، فوحلنا الحوت بالقدا هريسة جينا بنين برشا، فوحونا مليح. خديت مغرفة صغيرة كمون مرحي، اشترى مغرفة صغيرة ملح، عندي رشة فلفل أكحل، مغرفتين زيت نباتي. وتوا باش نخلطو الفواحة متاعنا، نحطو الفواحة متاعنا، مغرفتين زيت نباتي، رشة فلفل أكحل. كان عندكم عصرة قرص نجمو تحطوا عصرة قرص. نبداو بسم الله. حاولوا باش ندخلوا الفاح في السردينة من داخل في الشقوق تاعها. الكمون والهريسة هما باش يفوحونا الحوت نتاعنا، والثوم يجينا حوت بنين برشا، والسردينة فيها برشا منافع. توا بعد ما حطيت الفاحة نتاعنا فوحنا السردينة، نخليوها ساعة باش تشرب الفاح نتاعها وتجينا بنينة برشا. ما عندكمش وقت خليوها صيف ساعة، ما تقلوهاش طول خاطر ما تجيكمش فاوحة. نكملوا باش نستحقوا. خذيت 3 كعبات بطاطا كبار، قصيتهم بشكل دائرات، غسلتهم وسقطرتهم وحطيت لهم قعيبة ملح باش نمشي نقليهم. وخذيت قرينين فلفل غسلتهم مليح، نشفتهم، شقيتهم الوسط وحطيت لهم قعيبة ملح كيف كيف باش نقليوهم. 5 كعبات طماطم غسلتهم مليح وقصيتهم جويدين باش نمشي نعمل الصوص نتاعي نتاع الحوت. حتى يحضر الحوت نتاعنا خليناه يتفوح. حطيت القلايه فيه شوية زيت كما تشوفوا، حطيت سخن باش نحط البطاطا نتاعنا تتقلي. خليها تتقلى على نار متوسطه باش ما تحرقناش. وتوا قلبتها البطاطا نتاعنا، شو تعبت، شوفوا منظرها كيفاش ولا doré. نخرجوها، حطيت فوق الصحن papier باش يشرب لنا الزيت. توا نخرجوا البطاطا اللي عندنا، نكمل رمية البطاطا اللي عندي. نحط توا نقلي قرون الفلفل نتاعنا بعد كملت البطاطا على نار هادية، نحطوه باش ما تشقوش. حطيتهم على نار هادية وقلبتهم. وتوا باش نخرجهم، حطيت شوية زيت في القلايه. وتوا باش نحط الطماطم تاعنا، زيت 3 مغارف كبار زيت نباتي. وباش نحط توا الطماطم اللي قطعتها، خليها تتقلى على نار هادية. بعد ما تقليت الطماطم تاعنا شوية، عندي شطر مغرفه ثوم مرحي، شطر مغرفه فلفل زينة، شطر مغرفه تابل كروية صغيرة، الكل في المغرفه صغيرة، شطر مغرفه صغيرة هريسه، ربع مغرفه ملح. هذوما باش نفوحوا بيهم الصوص نتاعنا ونخليوها تزيد تتقلى. خليوها تتقلى على نار هادية في الفواحه نتاعها. نغطيوها باش نزيدها نص كاس ماء صغير باش تجينا خفيفة شوية ما تجيناش عاقده. حطيت لها رشه فلفل اكحل وتوا باش نطفي عليها. الصوص نتاعنا طابت. حطيت الزيت يسخن في القلايه باش نكمل نقلي الحوت نتاعنا. بعد ما تفوح خليته ساعة يتفوح. توا خديت فرينه باش نلف فيها الحوت نتاعنا، كل كعبه لفوها في الفرينة بعد ما فوحناه، كل كعبه لفوها في الفرينة. يجينا الحوت نتاعنا طري وبنين ويتقرمش، ما يتحرقلناش الحوت نتاعنا كي نعملوه بالفرينه. هذوما الكعبات اللي لفيتهم، كعبات السردينه نتاعنا، باش نحطوه في القلايه. بسم الله. نخليهم يتقلاو على نار متوسطه، وكي نشوفوهم احمروا شوية نقلبوهم. تو بعد ما قلبتو الحوت على الشيره الاخرى شفتو حمار، وتو كيما تشوفوا طاب باش نخرجوا الحوت نتاعنا. حضر ما شاء الله، نودكم ونشهيكم، ريحته في دار كاملة. زينت الصحين نتاعنا، البطاطا، الصوص، الحوت، القارص كما تشوفوا، قرينات الفلفل. نودكم ونشهيكم وتاكلوا صحة وبشفاء. كان عجبكم الفيديو اعملوا لي abonner و j'aime وبسلامة.